خوت بغيتي تتعلم الغطس، بغيتي دير اي رياضه عزيزه عليك، بعد من هذا الشيء هادي. عرفتوها شنو هي؟ هادي الشيشه الكتريك، بعدوا منه. نصيحه للخوت، هاد الشيشه الكتريك راه المضره ديالها اكثر من الكارو، اللي تيقول نقطع بها الكارو راه غير هادي راه كضرب النطره بحال ضرب باكيه، وعمرك كتريف بالسفل ديال البحر. ولهذا كنصحكم تبعدوا من هذا الشيء. انا ننصحكم بعدوا من هذه، راه مخاطر ديالها راه بزاف، والله يعاونكم الخوت.